أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أصحاب الجنة هم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان سبحان الله عما يشركون. هو الله خالق الكائن المصور له الأسماء يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم